انا لو لمحتها ينونو، عايشها وبيحلو، لازم يخاف من العو. ده ابني لازم تحبني، بلاش تتعبني اكبر ما في. الساحة دي بتاعتي وانا اللي شاكل شعبية يا عمري في يوم ما تسيب حبيبتي، مش حبيبتي لو فكرت مش هتسيبني، لو فكرت في يوم ابصر ايش تعمل سيرش وخش وجبني. البقاء للاقوى. اوكي.